أيام مرت على بداية غزو فلاديمير بوتين لأوكرانيا، كل ما حدث من قتل ودمار وتهجير في كفة، وما ينتظره العالم من رعب في كفة أخرى، حتى نهاية المعارك للسيطرة على العاصمة كييف. هنا حيث تعهد الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي ألا يغادر، فمشاهد صورها على هاتفه الشخصي كانت كافية لإثبات أنه ما زال ثابتا هنا. رغم القصف الروسي الذي أودى بحياة نحو 200 مدني على الأقل، بينهم 3 أطفال، وإصابة نحو 1500 شخص آخر بجروح، ورغم إعلان رئيس أوكرانيا أن جيشه ما زال يسيطر على كييف والمدن الرئيسية حول العاصمة، وأنه أحبط خطة موسكو لإسقاط كييف بعد يوم من بداية الاجتياح، إلا أن معركة كييف ما زالت لم تبح بكل دمارها، حيث تستمر معركة السيطرة على العاصمة، بينما يعزز الغرب ترسانة أسلحة جيش كييف ويستعد لتسليم المزيد من الأسلحة إلى أوكرانيا. لكن ماذا يحدث في كييف الآن؟ كييف أم المعارك. هذه العاصمة التي كانت زاخرة بكل جمال الحياة يوما، هي اليوم مدينة أشباح سكانها في الملاجئ تحت الأرض، بينما تدك صواريخ روسيا المدينة وتنفذ طائراتها الطلعات الجوية فوقها، بالتزامن مع إعادة تجميع الوحدات الروسية على الجبهة الشمالية، فيما على بعد نحو 30 كيلومترا جنوب غرب كييف تتواصل المعارك للسيطرة على قاعدة فاسيلكاف الجوية. وبعد أن أحرقت روسيا خاركيف بفتح أبواب جهنم عليها منذ أيام بكل أنواع الأسلحة، صدرت أوامر للجيش الروسي بتوسيع الهجوم على أوكرانيا في جميع الاتجاهات وفقا للخطة الهجومية، ما يعني أن بوتين اتخذ قراره النهائي باحتلال كييف التي هجرها سكانها أو اختفوا تحت الأرض. أما من هم فوق الأرض في العاصمة كييف، فإما أنهم من الجيش الأوكراني أو من وحدات روسية باتت تسمى وحدات التخريب، التي تعيث فسادا بالمدينة وتشتبك مع الجيش الأوكراني على طريقة حرب الشوارع من دون وجود أي تشكيلات لجيش نظامي روسي، ما يشي بأن بوتين سبق الأوكرانيين بخطوة وبدأ معهم حرب شوارع في العاصمة الأوكرانية. كان من المفترض أن تكون ورقة رابحة بيد الأوكرانيين حال سقوط كييف، ويبدو أن بوتين أراد خلخلة كل كييف من الداخل بانتظار وصول جيشه، ما يقلل المقاومة المنتظرة من جيش أو سكان دعوا جميعا لحمل السلاح. وفي الطريق نحو كييف تؤكد تقارير عسكرية أن بوتين سيرتكب الكثير من المجازر، مع حديث عن أسلحة متطورة خارقة وفتاكة قادرة على تحويل جسد كل أوكراني يقاوم إلى مجرد بخار. التحرك العسكري الغربي. يبدو أن الغرب الذي ما زال لا يريد التورط مباشرة بحرب موسكو لم يكتفي بالعقوبات الاقتصادية ومنع مرور سفن روسيا بالبحار، مع زيادة انتشار قوات حلف الناتو حول أوكرانيا، وخاصة قوات الرد السريع التي فعلت لأول مرة بتاريخ الحلف. بل بدأ الغرب بإمداد كييف بأسلحة أكثر تدميرا وفتكا من ذي قبل، حيث زودت ألمانيا كييف ب1000 قاذفة صواريخ مضادة للدبابات و500 صاروخ أرض جو، في خرق لسياستها التقليدية برفض تصدير الأسلحة لمناطق النزاعات. كما أعلنت واشنطن إرسال مساعدات عسكرية جديدة لأوكرانيا تصل قيمتها إلى 350 مليون دولار. أما هولندا فأعلنت تسليم أوكرانيا 200 صاروخ ستينجر مضاد للطائرات، بينما قالت جمهورية تشيك إنها أرسلت أسلحة بقيمة 7.6 ملايين يورو، فيما أكدت بلجيكا أنها زودت كييف ب2000 مدفع رشاش و3800 طن من الوقود. فرنسا بدورها أكدت أنها قررت تسليم السلطات الأوكرانية معدات دفاعية إضافية
قبل أن يعلن رئيس الوزراء الأسترالي سكوت موريسون أن حكومته ستقدم لأوكرانيا كل الدعم الممكن. وأنت برأيك، هل ستفلح أسلحة الغرب برد الغزو الروسي لأوكرانيا؟ أم أنها مسألة وقت قبل أن تسقط كييف ومن ثم تدين كل أوكرانيا لبوتين؟